لا تؤذي الحيوان وانظر لخلائق ربك وتبصر أمم مثلكم فلتحذر إن تؤذيها ثم تستغفر لا تؤذي الحيوان وانظر لخلائق ربك وتبصر لا ربك قد خلق الحيوان وجعله نشيطا يتفانى ربك قد خلق الحيوان وجعله نشيطا يتفانى من أجلك قد خلق وكان هي نعمة ربك فلتشكر لا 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 تؤذي الحيوان وانظر لخلائق ربك وتبصر أمم مثلكم فلتحذر إن تؤذيها ثم استغفر لا تؤذي الحيوان وانظر لخلائق ربك وتبصر أمم مثلكم فلتحذر إن تؤذيها ثم استغفر فارتق دوما هذا الخالق فهم من ربك قد رزقوا فارتق دوما هذا الخلق فهم من ربك قد رزقوا فاجتمعوا دوما واتفقوا أن تردوا من خلق وقدر لا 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 تؤذي الحيوان وانظر لخلائق ربك وتبصر أمم مثلكم فلتحذر إن تؤذيها ثم استغفر لا تؤذي الحيوان وانظر لخلائق ربك وتبصر لا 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 ربك قد خلق الحيوان وجعله نشيطا يتفانى ربك قد خلق الحيوان وجعله نشيطا يتفانى من أجلك قد خلق وكان هي نعمة ربك فلتشكر لا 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 تؤذي الحيوان وانظر لخلائق ربك وتبصر أمم مثلكم فلتحذر إن تؤذيها ثم استغفر لا تؤذي الحيوان وانظر لخلائق ربك وتبصر أمم مثلكم فلتحذر إن تؤذيها ثم استغفر فارتق دوما هذا الخلق فهم من ربك قد رزقوا فارتق دوما هذا الخلق فهم من ربك قد رزقوا فاجتمعوا دوما واتفقوا أن تردوا من خلق وقدر لا لا لا